الكلام؟ لا أحد. فكيف تعلمها؟ إلا الله رزقني كل هذا العلم. ما السبب الذي اخترته لتعلم هذه اللغة؟ ما هو السبب الرئيسي؟ السبب الرئيسي هو أن القرآن، أن العربية هي لغة القرآن، لغة أهل الجنة. لا أقول عن هذا. لغة الأنبياء. لا أقول عن هذا، يعني ما السبب الذي اخترته وبسبب ذلك السبب تعلمت اللغة العربية؟ يعني هناك عديد من اللغات الإنجليزية والبشتوية، ولماذا أنت اخترت اللغة العربية؟ لأنها أفضل اللغات. بأي سبب تعلمتها؟ يعني تعلمت كيف من تعلم الكتاب؟ اللغة؟ تعلمتها من الكتاب أو من الأساتذة أو من أي شيء تعلمتها؟ أولا كان أبي يعلمنا الحروف السبع. أنا، أنت، كيف حالك؟ أنا بخير. أولا كان يعلمني هذا، ثم بدأ يعلمني الحروف الصعبة قليلا، مثل